السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نبارطاجي معكم هاد الغوسيت ديال الشارلوت اللي وجدت بالفرامبواز وبلا كريم دبلومات، ودرت هاد لي بودوار وواحد لا جينواز. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه ديال اليوم. بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه لاجينواز انا خدمت بثلاثه البيضات مع 90 غرام ديال السكر سنيده، نص خماره وقشره الحامض محكوكه، وعندي 90 غرام ديال الفورس. خديت البيض ضربته مزيان حتى كيذوب الفوليوم ديالو، وانا شويه بشويه كنبدا نزيد السكر. هذيك 90 غرام ديال السكر كنزيدها على دفعات، يعني كنبقى نزيدها غير بشويه بشويه حتى كنكملها كامله. وانا كنخلط داك البيض حتى كيضاعف الحجم ديالو. كنزيد عاوتاني داك قشور الحامض اللي محكوكين، وانا كنخلط. هنا كما كتشوفوا حتى اللون ديال البيض كيتبدل، ما تيبقاش صفر وكيضاعف الحجم ديالو. كناخذ شي حاجه باش تنغربل داك الطحين مع داك نص الخماره ديال الحلوه. كنغربل الطحين غير من الفوق بحال الشلال ولا بحال الشتا من الفوق، وتبقى نحرك بشويه بشويه من التحت للفوق باش ما يطيحش ليا داك البيض اللي طلع. على هاد الشكل هذا كنبقى نخلط كما كتشوفوا حتى كنكمل الكميه كامله ديال الطحين. وكندير اتونسيون ما كنخلطش بالجهد باش ما كيطيحش ليا داك البيض اللي طلعت هكا. والفران ديالي راني مشعلاه على 180 درجه. كندخل لا جينواز ديالي وكنطيبها واحد المده ديال 15 دقيقه صافي، وكتكون طابت صافي. هنا كملت الكميه ديال الطحين. ضروري نضيف الطحين على دفعات، ما نضيفوش كامل بمره. جبت اطار اللي غلفته بالسلوفان ودرته في لاطام فوق منها بابي كويسون، وكندير فيه الخليط ديال لا جينواز. كنطيب انا غير في الاطار، كيجيني ساهل صافي. وكنسرح الخليط فوق من داك الاطار باش كيجيني متساوي، يعني ما كتجينيش جهه طالعه وجهه هابطه. تنسرحو غير بشويه باش عاوتاني ما تتهبطش ليا لاباغي، حيت كتكون معمره بالهواء. الا جيت كنبدا نسرح بالجهد عاوتاني كتخسر ليا لاباغي صافي. وغادي ندخلو الفران يطيب. لا جينواز ديالي من بعد ما طابت كما كتشوفوا خديت واحد الموس ماضي وقسمتها على جوج، قسمتها على النص. غادي ندوز باش نوجد لا كريم باتيسير. درت فيها نص يطوط ديال الحليب وربعة صفارة البيض، وعندي هنا 45 غرام ديال بودرة الكريم باتيسير اللي كتكون غبرة. وغادي ندير معها 100 غرام ديال السكر سنيده، 3 الورقات ديال الجيلاتين مفزكين في الماء بارد، والفاني غبره. خديت هنا نص لتر الحليب ديالي درتو في كاسرونه اللي غادي نديرها فوق البوطه تسخن، ودرت معاه الفاني مع الحليب. هنا خديت صفار البيض، درت معاه داك البودره الكريم باتيسير والسكر، وكنخلط مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم. وداك الحليب مع الفاني راني درته في البوطه راه حتى يسخن في نفس الوقت. ما خصوش يغلى، غير يسخن صافي. غير كيطلع لي درجه الحراره ديالو صافي تنحيدو من البوطه، وغادي نخلطو مع هاد صفار البيض اللي كنخلط مع بودره الكريم باتيسير والسكر. الا ما عندكمش بودره الكريم باتيسير ديروا المايزينا. انا كنبدا نزيد الحليب بشويه بشويه حتى كنكمل الكميه كامله. علاش؟ الا ضفت الحليب كامل في دقه واحده غادي يخسر ليا داك البيض وغادي يطيب، والكريم باتيسير غتكون ما ناجحاش صافي. غادي نرجع الخليط للكاسرونه فوق البوطه باش يعقد. على نار متوسطه خديت الكريم باتيسير ديالي باش نديرها باش تعقد. تنبقى نحرك بدون توقف من الجناب ومن الوسط باش ما تحرق لياش وما يجيش فيها مذاق خايب صافي. هنا الكريم باتيسير بدات كتعقد
نستمر في التحريك حتى كتعقد تماما، حتى كنتأكد بلي عقادت تماما وعاد كانت في البوطة. خارج النار جبت داك الجيلاتين عصرتها مزيان من الماء وضفتها على الكريم باتيسير وتنحرك مزيان مزيان حتى كتنسجم ليا داك الجيلاتين مع الكريم باتيسير. ضروري الجيلاتين نضيفها خارج النار، ما كنضيفهاش والكريم باتيسير وهي مازال فوق البوطه، الا كانت عندنا لاماس جيلاتين. كنجيب واحد الاناء وكندير فيه داك الكريم باتيسير، وكنجيب السلوفان ولا الفيلم اليمونتير تنفيلمي تنلصق داك السلوفان على الوجه ديال الكريم باتيسير. علاش؟ باش ما ديرش لينا القشره من الفوق، الا قاسها الهواء ما كديرش واحد القشره من الفوق صافي. وكنخليها كتبرد تماما حتى ما كتبقاش فيها كاع السخونيه صافي. هنا ملي بردات ليا مزيان مزيان عاود خدمتها مزيان حتى ولات على هذا الشكل، حيت من بعد ما كتبرد كتشد راسها. خدمتها مزيان وخديت 300 غرام ديال الكريمه السائله درتها في العجانه باش نطلعها وهي بارده مزيان، ضروري تكون بارده مزيان. تنبدا نطلع الكريمه السائله، وملي كتماسك ليا الكريمه على هذا الشكل كنضيف واحد المعلقه ديال السكر كلاصي صافي. وهذا هو القوام اللي بغيت، يعني ما بغيتهاش تكون شونتيي 100%، ما بغيتهاش تكون تماسكه مزيان. كنحبس كيف كتشوف، هذا هو القوام اللي بغيت، ما ثقيلاش وما خفيفاش بزاف. كناخذ واحد المعلقه تنخلطها مع داك الكريم باتيسير، تنخلط هاد المعلقه في الاول. عاد غادي نخلط باقي المكونات مع بعضياتهم. كيف كتشوفوا مع الكريمه بارده والكريم باتيسير حتى هي بردات، الخليط دغيا كيبدا يشد راسو بليفي ديال الجيلاتين صافي. كناخذ الباقي وكنخلط كلشي مع بعضياتو من التحت للفوق باش ما طيحش ليا داك الشونتيي اللي طلعت صافي. حتى كتجانس ليا الكريم باتيسير مع الشونتيي وصافي. وهذه كتسمى كريم دبلومات، يعني كريم باتيسير زائد كريم شونتيي كتسمى اون كريم دبلومات. خديت واحد الاطار درت فيه الجينواز بعد ما قطعتها صغيره، كنسقيها بالحليب مع الفاني. نورمالمون كنديرو السيرو، انا ما بغيتهاش تجيني حلوه فدرت الحليب مع الفاني. صراحه ما كيعطيش الحلاوه مزيان هكا، احسن من داك السيرو بالسكر. كنسقي لا جينواز وكنجيب داك لي بودواغ. انا كنستعمل هاد الماركه ديال فيم، كدير هكا 10 دراهم لو باكي في خير الله. كنستف داك لي بودواغ على الاطار كيما شفتوا هكا، من بعد ما كنغطسهم شي شويه في الحليب من ديك الجهه اللي ما فيهاش سكر صافي. من بعد ما استفت لي بودواغ كنجيب لا كريم دبلومات وكندير واحد الكميه لتحت كما كتشوفوا. جبت واحد الكميه ديال لا كريم دبلومات كنسرحها شويه وعندي الفرامبواز كان عندي في المجمد. كنجيب الفرامبواز حتى هو كنديرو فوق الكريم دبلومات. هاد الوصفه تقدروا ديروها بالفرامبواز ولا بالفريز حتى هو كيجي زوين. كنديروا شارلوط بالفرامبواز ولا شارلوط بالفريز. انا صراحه كنت بغيت نديرها بالفريز وما توفرش لي للاسف ودرت الفرامبواز صافي. كنسرح داك الفرامبواز مزيان فوق لا كريم. صراحه هاد لا كريم كتجي لذيذه بزاف، هاد لا كريم دبلومات صافي. من بعد خديت لا جينواز الثانيه حتى هي قطعتها صغيره ودرتها من الفوق وكنسقيها بداك الحليب اللي مع الفاني، وغادي نضيف ليها واحد الكوش عاوتاني ديال لا كريم دبلومات. هاد الكميه اللي درت جاتني قد مع لا شارلوت، هي جاتني هي هذيك يلاه كفاتني. زدت عاوتاني داك الفرامبواز كونجلي كان عندي في المجمد
صافي، نزيد عاوتاني الكريمه وكنليسي حتى كيتقاد ليا الوجه ديال داك لا شارلوت. صافي كنقاد مزيان الوجه ولا شارلوت ديالي باش تدراسها مزيان وتولي هي عادي. كنخليها تبات ليله كامله في الثلاجه. ما بغيتوش تبيتوها ليله في الثلاجه، خليوها على الاقل واحد 4 ولا 5 ساعات. انا من الاحسن نخليها ليله كامله في الثلاجه ومنها نيت كنقسم الخدمه. هنا من بعد ما باتت ليله كامله في الثلاجه خرجتها كيف كتشوفوا راه شدات راسها مزيان. كنزوقها من الفوق بالفرامبواز اللي كان عندي حتى هو في المجمد. كنغطي لها الوجه كامل ديالها بالفرامبواز. ما بغيتوش ديروا هكا الفرامبواز ديروا الكولي، نديرو بحال الكونفيتور ديال الفرامبواز كنطيبوه مع السكر وهكا. جبت انا العجينه بالسكر اللي لونتها باللون الاصفر وعمرت بها هذوك الفراغات اللي بقاو بين الفرامبواز، وهكا بغيت نهرس داك اللون الاحمر ما يبقاش غير الاحمر صافي. فدرت عجينه بالسكر وجبت وريقات ديال النعناع حتى هما كنزوق بهم هكا من الفوق كيعطيو منظر زوين وتنحرسوا داك اللون الاحمر ما تبقاش تشوف غير لون واحد هكا غير للتزيين وصافي. صافي هذا ما كان. وجبت واحد الغيبون، واحد الشريط ذهبي وعقدته على الجناب ديال لا شارلوت كما كتشوفوا. لا شارلوت ديالي هي واجده. نتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها، صراحه سهله وكتجي لذيذه بزاف. جربوها سواء بالفرامبواز ولا بالفريز كتجي زوينه صراحه بزاف. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليو لي لايك ولي كومونتير ديالكم.